يوم جديد في درس جديد. الفيزياء السنة الثالثة من التعليم الثانوي الإعدادي. لو بوا إي لا ماس. لو بوا يعني الوزن، لا ماس الكتلة. Donc le poids d'un objet. أول فقرة le poids d'un objet. Définition. Le poids d'un objet est la force d'action de gravitation exercée par la Terre sur cet objet. باش نفهموا هذه الجملة غادي ناخذوا مثلا هذا المثال البسيط. عندنا هنايا ان اوبجي، واحد الخيط معلقين فيه واحد الجسم اس. فوالا مون اوبجي. اوكي، فاش غنقطع هذا الخيط مثلا غنقطعو معنا شنو غيوقع لهذا الجسم؟ هذا الجسم غيسقط على الارض بفعل ماذا؟ بفعل جاذبية الارض. اذا تأثير الارض على الجسم اس يسمى الوزن، وبالفرنسية لو بوا. دونك سي كوا لو بوا؟ Le poids est l'action de la Terre sur le corps S. هو تأثير الأرض على الوزن على الجسم S، ويسمى وزن الجسم ou bien le poids d'un corps. Le poids d'un objet est l'attraction que la Terre exerce sur cet objet noté P. كنرمزوا ليه بالحرف P. إذا تأثير الأرض على الجسم يسمى الوزن، c'est-à-dire le poids، وكنرمزوا ليه ب P avec un flèche يعني متجهة. Et par son intensité P. إلا حذفنا هذا السهم وخلينا غير بي بدون سهم، هذه كتسمى شدة الوزن، لانتونسيتي. اوكي، اكسبريمي اون نيوتن. كنعرفوا ان الوحده المستعمله هي نيوتن. دونك كاركتيرستيك دو بوا دان اوبجي، وكنعرفوا ان شاك فورس اي كاركتيريزي بار 4 كاركتيرستيك، 4 ديال الخاصيات او المميزات. اول حاجه لو بوين دابليكاسيون. كنعرفوا ان لو بوا تأثير الارض على الجسم هو قوة عن بعد، وجميع القوى عن بعد فنقطة التأثير ديالها هو مركز الثقل. دونك لو بوين دابليكاسيون سي لو سونتر دو غرافيتي دو لوبجي اي نوتي جي. مثلا إلا خدينا مثلا هاد فيغور السابقة، لو بوا دو كور اس فين غيكون مركز الثقل؟ غيكون مركز الثقل هو في السونتر. الا كانت على شكل كره مثلا، الا كان مثلا شي جسم على شكل مكعب، راه مركز الثقل ديالو غيكون مثلا هذا الشكل او مستطيل اكسيتيرا. دونك مركز الثقل، نقطه التاثير ديال لو بوا هو مركز الثقل. لو بوين دابليكاسيون سي لو سونتر دو غرافيتي. المميزات الثانيه ديريكسيون. فاش كنقطع هذا الخيط هذا، قلنا هذا الخيط، هذا الجسم يسقط بشكل عمودي الى الارض. اذا اتجاه هذه القوه هو المستقيم الراسي المار من جي، c'est-à-dire la droite verticale passant par le centre de gravité G. دائما الاجسام مثلا فاش غنقطع هذا الجسم يسقط من الاعلى الى الاسفل، يعني نحو مركز الارض او نحو الاسفل. دونك المنحى دو جي فيغ لو با. بطبيعة الحال كاينة مميزة أخرى هي الرابعة، لانتونسيتي هي الشدة، ميزوري افيك ان دينامومتر اون نيوتن. إذا نقيس شدة الوزن بجهاز يسمى الدينامومتر. أوكي، دونك اون باس دوزيام باراغراف، الفقرة الثانية من الدرس. لو بوا اي لا ماس، الوزن والكتلة. اون كومونس باغ لا ماس، الكتلة. La masse d'un objet représente la quantité de matière liée au nombre d'atomes qui le constituent. يعني كتلة الجسم تتعلق بكمية المادة التي تحتوي على الجسم، يعني كمية المادة الموجودة في هذا الجسم. La masse est mesurée avec une balance. كنعبروا الكتلة بالميزان. الميزان فاش كنمشي مثلا ناخذ واحد الكيلو ديال الدقيق، راه كيوضعوا هذاك البقال في ميزان، إما يستعمل ميزان إلكتروني أو ميزان de Roberval، c'est-à-dire il utilise soit une balance électronique ou bien une balance de Roberval. s'exprime en kilogrammes. إلى الوحدة العالمية المستعملة لقياس الكتلة كيلوغرام. Cette quantité de matière ne dépend pas du lieu où elle se trouve، c'est-à-dire كأن الكتلة لا تتعلق بالمكان. عبرت مثلا واحد الكيلو ديال الدقيق في المغرب، مشيت مثلا لدولة أخرى وعبرت هذاك الكيلو راه غنلقى كيلو، عبرت هذيك الكمية غنلقى كيلو، يعني الكتلة مقدار فيزيائي لا يتغير. اوكي، on passe maintenant relation entre masse et poids d'un objet. شنو هي العلاقة التي تربط بين الكتلة والوزن؟ اوكي، اكسبيريونس. خدينا هذه التجربة هذه. ميزورون افيك ان دينامومتر لو بوا دون سيري دو ماس. دينامومتر كنعرفوه هو واحد الجهاز يمكننا من قياس شدة الوزن. ها هو الدينامومتر. بقينا كناخذوا واحد الكتله معينه وبقينا كنغيروها. المره الاولى خدينا الكتله 0.2 كيلوغرام، الدينامومتر يشير الى 2 نيوتن.
فاش غيرنا الكتلة 0,4 kg, le dynamomètre nous donne 4 newtons. Après, on change la masse. Pour la masse 0,6 kg, le dynamomètre affiche 6 newtons. Pour la masse 0,8 kg, le dynamomètre عطانا 8 نيوتن. غادي نقسمو دابا بي على ام، يعني 2 على 0.2 لقينا 10. عاوتاني غنقسم 4 على 0.4، 4 على 0.4 عطاتنا 10. نقسم 6 على 0.6 عطاتنا ثاني 10. Je divise 8 par 0,8 et nous donne 10. شنو كنلاحظوا؟ Je remarque que le rapport P sur M est constant. يعني هذا النسبة P على M عدد ثابت. Alors interprétation, le rapport P sur M est constant et égal à 10. 10 newtons par kilogramme. من جات هاد نيوتن على الكيلوغرام راه P بالنيوتن و M بالكيلوغرام. P على M يعني بالنيوتن على الكيلوغرام. Donc pour conclure, le poids et la masse sont proportionnels. يعني الوزن والكتلة متناسبان. En un lieu donné, le poids d'un objet est proportionnel à sa masse. وكنكتبوا P على M وديك 10 سميناها G. اشنو كتسمي هاد G؟ هاد G كتسمى l'intensité de pesanteur. La relation entre l'intensité et le poids, l'intensité du poids et la masse d'un objet, العلاقة هي P تساوي M مضروب في G. إذا من هذه العلاقة راه غنستنتجوا علاقات تناسبية. كنعرفوا أن نكتبوا هذه العلاقة هنايا راه P تساوي M مضروبة في G. باش نلخصوا P سي لو بوا، أوكي، الوزن. الوحدة العالمية l'unité internationale c'est le newton. M سي لا ماس، لا ماس الكتلة، هي كمية المادة الموجودة في الجسم. الوحدة العالمية هي كيلوغرام. راه الوزن هاد بي هو تأثير الأرض على الجسم، كنرمزو له بي وكيتسمى لو بوا. والجهاز المستعمل باش كنقيسوه لو دينامومتر. لا ماس هي كمية المادة الموجودة في جسم ما. الوحدة العالمية هي الكيلوغرام والجهاز المستعمل هو بالانس. جي هذه هي شدة مجال الثقالة. الوحدة العالمية ديالها هي نيوتن سور كيلوغرام. سي l'intensité de pesanteur. Ok? Voilà. Donc P c'est l'intensité de poids en newton. M c'est la masse en kilogrammes. G est l'intensité de la pesanteur. Il s'exprime en newton par kilogramme. وكنكتبوا نيوتن على كيلوغرام و نيوتن كيلوغرام موان 1. غادي نرجعوا دابا لهنايا. ممكن من هذه العلاقة نستنتج بما ان بي و ام متناسبان، الا طلب مني بي راه كنكتب بي ايكال ام فوا جي. هنا هذا راه كنعتبره قسمه وهذا ضرب. بي هي ام ضرب جي. الا مطلوب مني ام سي بي ديفيزي بار جي. سي جو فو كالكولي لا ماس ام كندير بي سور جي. وفي بعض الاحيان الا عطاني بي وعطاني ام وقال لي كالكولي جي لانتونسيتي دو بيزونتور، جي سي بي سور ام. بي سور M. Voilà. Donc G c'est l'intensité de la pesanteur. Il s'exprime en newton par kilogramme. أيضا في هذا الدرس هذا غادي نحتاجوا للتحويل بعض الوحدات الكيلوغرام إلى آخره. لا بأس نديروا واحد البيتي رابيل جدول التغيرات ديال الكيلوغرام اكسيتيرا. نقطع هنا الجدول هذا خصنا نضبطوه. هنايا الوحدة كيلوغرام، الوحدة العالمية هي الكيلوغرام. كاين هيكتوغرام، ديكاغرام، غرام، ديسيغرام، سنتيغرام، ميليغرام. وكاينه هنا كيبقى واحد الفراغ كاين لو كينطال، قنطار اي لو طون. هاد الجدول خصنا نضبطوه مزيان. بعض الاحيان كيعطيني لا ماس اون غرام وراه قبل ما نحسب راه بي تساوي ام في جي خصني نحول هاد لا ماس دائما للكيلوغرام. الا تعطاتني بالطون سنحولها للكيلوغرام. مثلا عطاني 2 طون، راه 2 طون مثلا هي 2000 كيلوغرام. عطاني مثلا 500 غرام راه كنحولها هي 0.5 كيلوغرام. اوكي دونك اون باس ا ان اكزرسيس دابليكاسيون. دونك نمر لتمرين تطبيقي. considérons un objet d'intensité de poids égale à 4 نيوتن. هاد بوا فاش كنشوفوا هاد البوا راه هي تأثير الأرض على الجسم، شدته هذاك هو 4 نيوتن. اوكي دونك اون ايكيليبر كاين توازن au-dessus d'un plan incliné. Le plan كاين دو بلون. هاد لو بلون هذا كيتسمى مستوى مائل بلون انكليني، وهذا مستوى افقي بلون اوريزونتال. Quelles sont les forces exercées sur l'objet؟ يعني ما هي القوى او اجرد القوى المطبقه على هذا الشيء. هذا الشيء هو هذا الصندوق الازرق. شنو هو المحيط الخارجي ديال هذا الصندوق الازرق؟
المحيط الخارجي كاين هذا لو بلان انكليني وكاين الارض. علاش قلنا الارض؟ لانه الا حيدنا هذا لو بلان انكليني راه غيسقط هذا الجسم. اذا هذا الجسم يوجد تحت تاثير قوتين، دو زاكسيون ميكانيك. القوه الاولى لو بوا، راه دائما الاجسام الا قال لي اعطينا القوى المطبقه، اول حاجه كندير لو بوا تاثير الارض، لان جميع الاجسام تخضع الى الجاذبيه، وتاثير الارض كنسموه فقط لو بوا بي. وكاين لاكسيون دو بلان انكليني، تاثير المستوى المائل. لاكسيون دو بلان راه عطاونا انكليني يعني مائل سور لوبجي. اوكي، لو بوا بي دو لوبجي، لان حنا كنهضروا على لوبجي، المجموعه المدروسه هي لوبجي. دوزيام كيستيون، كالكولون لا ماس دو لوبجي. كالكولون لا ماس، اذا كنرجع لذاك المثلث نحفظ هذه بهذه الطريقه. اوكي، راه كاينه هنا بي وكاينه هنا ام وهنا جي. اشنو مطلوب مني؟ الا مطلوب مني بي قلنا كندير هذا ضرب، هي ام فوا جي. الا مطلوبه مني جي بي سور ام، الا مطلوبه مني ام بي سور جي. ماتنون غادي نديرو اون مطلوب منا هي لا ماس ام، غنديرو لا ديفيزيون القسمه sur le poids P sur G. C'est quoi P? P, c'est l'intensité de poids. راه عطاونا P égale à 4 نيوتن. ها هي 4 نيوتن. وشنا هي G؟ c'est l'intensité de pesanteur. راه عطاوها لنا 9.8 نيوتن بار كيلوغرام. 9.8 نيوتن بار كيلوغرام. إلا لاحظنا هاد النيوتن راه غيمشي نيوتن، غنقسم دابا فقط 4 مقسوم على 9.8 وننجز العملية. Voilà, en utilisant une calculatrice, il nous donne 0, راه عطانا واحد العملية غير مضبوطة، غناخدو فقط 3 الأعداد مثلا في هاد الفصيلة. دو البال راه لا ماس هي الكتلة، سيتادير كيلوغرام. اوكي، بطبيعة الحال عطاتنا 0.408 كيلوغرام، ممكن نحولوها بطبيعة الحال لغرام، كنضربو فقط في 1000. اوكي، ولا نستعملو الجدول ديال التغييرات. Voilà, dernière question. شنو كاين في هاد الكيستيون؟ دونك déterminer les caractéristiques du poids. ونعاودو مرة أخرى، لو بوا راه هو الوزن، هو تأثير الأرض على الأجسام، كيتسمى لو بوا. لي caractéristiques، chaque force est caractérisée par 4 caractéristiques، يعني كل قوة تتميز بأربع مميزات. شنو هما هاد المميزات؟ كاين أولا point d'application، نقطة تأثير، point d'application. شنو هي المميزة الثانية؟ المميزة الثانية هي لا ديريكسيون، الاتجاه، لا ديريكسيون. شنو هي المميزة الثالثة؟ المنحى، لو سونس. شنو هي المميزة الرابعة؟ لانتونسيتي، يعني الشدة، لانتونسيتي أو لا فالور. اوكي، دونك بوان دابليكاسيون. أول ملاحظة، راه لو با سي اون فورس ا ديستانس، هذا قوة عن بعد، وقلنا جميع القوى عن بعد نقطة التأثير غتكون هي مركز الثقل. دونك هنايا لو سونتر دو غرافيتي. اوكي، ولو سونتر دو غرافيتي كنرمزو ليه بهاد الجي كبيرة. نرجعو للشكل، هاد الشكل عبارة عن مستطيل أو مربع، لو سونتر دو غرافيتي غيكون هو نقطة تقاطع القطرين، هذه هي جي. هنا فين كاين لو سونتر دو غرافيتي جي في هذا المثال. اوكي، لا ديريكسيون دائما الوزن الاتجاه ديالو، لا ديريكسيون هو الاتجاه، دائما الوزن الاتجاه ديالو مستقيم الرأسي المار من جي، سيتادير لا دغوات vertical qui passe ou bien passant par G. راه دائما هذا الاتجاه ديال لو بوا نفس الجمله غنبقاو نكتبوها. لو سونس كنعرفوا ان الاجسام تسقط نحو الاسفل، سيتادير فيغ لو با، دو جي فيغ لو با. لانتونسيتي هي الشده، راه عطاوها لينا 4 نيوتن في المعطيات، راه عطاونا 4 نيوتن، سيتادير هنايا بي ايكال 4، ندير بي بدون سهم ايكال 4 نيوتن. فوالا لي كاركتيرستيك ديال لو بوا. La point d'application, c'est le centre de gravité G. Direction, c'est le vertical passant par G. Le sens de G vers le bas. L'intensité 4 نيوتن. Donc هذا الوزن يتميز بأربع مميزات: نقطة تأثير مركز الثقل G، الاتجاه هو المستقيم الرأسي المار من G، المنحى من G نحو الأسفل، والشدة 4 نيوتن. وكنعرفوا أن الشدة تقاس بجهاز يسمى دينامومتر. شكرا على مشاهدة الفيديو، لا تنسى الإعجاب والاشتراك